تسمى قوة نتاع الماء بزاف. كي وصل هنا تسمى جاب طوموبيلات، كاين يوصلهم، كاين واحد الهيكلية خرجوا منهم، خرجوهم جماعة في الليل، وقوه نتاع الماء هذاك خلات السور هذا يطيح. وكان يكون يعني ربي اللي السور هذا طاح، كون ما كانش يطيح السور هذا كانوا هذو les blocs اللي من هنا الجهة هذه كامل ما يطلع لهم حتى نقول لك ال premier deuxième étage يوصل. يعني كنت بريا سير normal، قاعد نبيع normal، شوية بدا صبت الماء، شوية بدات شوية تغزت، بدات بعد ولا الريح شوية ولات الحملة. المريا نلقى غير الحملة داخله عندي، طوموبيلات يعوموا normal. Tout d'un coup صبت نو بزاف، صبت غازر بزاف. Tout d'un coup جات فيضه كبيرة كبيرة بزاف، جابت معاها الفضلات وجابت معاها ومن بعد تبوشت الدنيا Regards مبوشين هذه، نكون جاو يسرحوهم قبل الوقت ما صراش هذه هكا عندنا احنا. ما الطريق لهنا هاي وين هي الماء اللي يجي كامل من فوق، هذه جات من بوقرينه وجات ها السيارات. قدر الله ما شاء فعل، ما جاتش ناس في خسائر بشرية، نحمد ربي هذا ما كان. ماشي الاخر راهو مخلوف، بصح رقابه zéro، ما كان والو، حاجة ما مفروزه، الطريق ما مقدوداش، les regards ما عندناش وين نطيشوا الماء.